ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الكور ديال الشمال على موقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا لا كونفيسيون ديسوسياسيون على موقع www.exomaroc.com. الوغ قبل ما نشوفوا هذا ندير واحد الرابيل بالنسبه للرياكسيون اللي قرينا. الوغ عندنا واحد درنا زائد بي، واحد المحلول زائد بي، الوغ كيعطينا دي زائد سي. الوغ اذا كان عاطيك البروف نشوفوا بعض الرموز سيمبل. الوغ الا كان عاطيك البروف هكا ايكال، يعني اش كيعني بهذا؟ كيعني ان الشحنه ديال هذا كتساوي الشحنه ديال هذا، صافي. او كيعني ان لاطوم ديال هذا كيساوي لاطوم ديال هذا. شي سامبل، اما الشحنه كيتساوي اما لاطوم كيتساوى. الوغ الا حطينا نديرو اكزومبل، حطينا سام في هذا الاتجاه هذا، يعني ان التحول الكيميائي ينزح نحو الاتجاه المباشر، يعني ان التحول الكيميائي، التحول هذا زائد بي كينتج لنا بي زائد سي. سي سامبلومون زائد بي كينتج لنا بي زائد سي، صافي. حيت كيكون زائد بي كينتج لنا بي زائد سي، واختفى واحد من هاد ولا بي، اختفى ما بقاش في المحلول، كتسمى رياكسيون توتال، صافي. وإلا ما اختفاش كيتسمى رياكسيون ليميتي. الوغ دابا نشوفو كيفاش. وإلا كان عاطينا السهم من الجي صافي، يعني ان و بي كيعطيونا دي و سي كيعطيونا و بي، حيت كنشوفو ان التحول الكيميائي ينزح في الاتجاه المعاكس، صافي، في الاتجاه المعاكس. سي بيان. الا كان عاطينا هكا وعاطينا هكا، اش كيعني هذا؟ كيعني ان التحول الكيميائي ينزح نحو الاتجاه المباشر والاتجاه المعاكس في آن واحد، صافي، في وقت واحد. انه هذا زائد بي كيعطينا زائد بي ومحلول زدنا لواحد المحلول بي كيعطينا محلول دي زائد سي، وحيت كيتكونوا هاد دي زائد سي كيتعاودوا يتفاعلوا بجوج وكيعطيونا زائد بي، صافي. سي بيان. الوغ نحيو هذا. فوقاش كنقولوا رياكسيون توتال و رياكسيون ليميتي؟ الوغ كتبوها هنا، ندير واحد الجدول باش نفهمو مزيان. الوغ كيما هذا عندنا زائد بي، اشنو كيعطينا؟ كيعطينا سي زائد دي، صافي. الوغ نديرو لو كونفيسيون ستيكيوميتريك ديالنا. الوغ عندنا هنا وهنا بي، وهنا سي وهنا دي، صافي. الوغ في الحالة ايطا انيسيال، اشنو كيوقع؟ الحالة البدئية كيكون عندنا النومبر دومون ديال هذا ان ديال هذا و ان انيسيال ديال بي، ومازال موقع والو. هنا كيكون عندنا صفر صفر. ان انيسيال ديال سي و ان انيسيال ديال دي في الحالة في ايطا فينال ما كيكون عندنا، مازال ما نتجنا هاد سي و دي. اونكور، يعني اونكور بدلنا التفاعل ديالنا، يعني انه اش كيوقع؟ ان انيسيال كتنقص منها واحد الاكس، صافي، وهذا ان انيسيال بي كتنقص منها واحد الاكس. قدام اكس اش كيكون لا كونفيسيون ديالنا اكس هنايا، وهنا بي اكس، صافي. هنا شنو كينتج لنا؟ كينتج لنا سي اكس، وهنا دي دو اكس، صافي. في الحالة النهائية ايطا فينال، هنا فاش كيتغير هذاك المسمات. الا كان عندنا رياكسيون، بالنسبة للرياكسيون كتبوها هنايا في ايطا فينال، بالنسبة للرياكسيون توتال، بالنسبة للرياكسيون توتال اش كيكون عندنا؟ كيكون عندنا هنا صفر صفر، صافي. كيكون عندنا هنا صفر صفر في واحد، اما هذا ولا هذا كيكون عندنا صفر، صافي. اما هذا يعطينا صفر ولا هذا واحد من المحاليل فهادو كيختفي في الحاله ديال رياكسيون توتال. اشنو كنكتبو اي انيسيال ديال ناقص اكس اش ماكس، صافي. حتى بالنسبه لهذا
اي انيسيال ديال بي ناقص ديال هكا بي ناقص بي اكس ماكس. صافي. هنا كتكون عندنا سي اكس ماكس كما هذا، وهنا دي اكس ماكس. صافي. الوغ دابا كنحاولوا كيفاش كنقدروا نجبدوا هاد اكس ماكس هادو. اشنو قلنا؟ حيت كنكتبوا رياكسيون توتال يعني انه ان اكس ماكس يعني ان هاد البارتي كامله كتساوي صفر. اون نابوز كنحطوا اون نابوز هادشي هي تذكير ان انيسيال ديال ا ناقص ا اكس ماكس كيساوي صفر. صافي. ومن هنا كنجبدوا اكس ماكس. اكس ماكس هنا اكس ماكس نسميوها وحده لان عندنا جوج اكس ماكس واحد شحال كتساوي. الا جبنا هذا لهنا نهبطوا لواحد يعني ان انيسيال ديال ا على لو كونفيسيون ا. صافي. وعندنا الحاله الثانيه هي هذه ديال بي يعني ان اي ديال بي هنايا ناقص بي اكس ماكس 2 كتساوي لنا صفر. كنديرو اكس ماكس 2 كتساوي لنا ان انيسيال ديال بي على الكونفيسيون بي ديالنا. صافي. الوغ دابا شكون فيهم اكس ماكس؟ اكس ماكس هي اللي صغيره فيهم هي اللي كنختاروها اكس ماكس. صافي. اكس ماكس اكس ماكس ايغال اصغر من ديال اكس ماكس 2 و اكس ماكس 1. اللي صغيره فيهم اللي لقيناها صغيره هي اللي كنختاروا. علاش؟ اللي صغيره فيهم هي اللي كنشوفوها انها كتفعل. صافي. اما بالنسبه للرياكسيون توتال هذه بالنسبه اشنو قلنا بالنسبه للرياكسيون توتال. اما بالنسبه للرياكسيون ليميتي اشنو كيكون عندنا؟ ما كيكونش عندنا اكس ماكس. الوغ هنا عفوا بالنسبه لهذا هو رياكسيون توتال. بالنسبه للرياكسيون توتال اش كيكون عندنا؟ اكس اف مالها كتساوي لنا اكس ماكس. صافي. ماكس. صافي. اكس اف كتساوي لنا اكس ماكس بالنسبه للرياكسيون توتال. اما بالنسبه للرياكسيون ليميتي، بالنسبه للرياكسيون ليميتي سي سامبل ما كنكتبوش اكس ماكس، ما كتكونش عندنا اكس ماكس، كتكون عندنا اكس اف بلاصه هاد الماكس هادي كنحيدوها هكا. كتكون عندنا اكس اف في الحاله النهائيه يعني انه اكس اف اكس اف اكس اف يعني ان ما اختفاش حتى المتفاعل عندنا هنايا. هنا في اكس ماكس كيختفى اما ا ولا بي. في اكس في رياكسيون ليميتي ما كيختفيش حتى عنصر هذا. صافي. رياكسيون كتبوا هنا رياكسيون شي راه قريناه في الباكي كنديروا لو سكير ليميتي ولكن هادشي ضروري بزاف بالنسبه لشي فيهم. رياكسيون ليميتي كيكون عندنا اكس اف. الوغ دابا نشوفوا الشرح ديال لو كونفيسيون اللي عندنا هنايا ديسوسياسيون. الوغ لو كونفيسيون ديسوسياسيون هي كنرمزوا لها الفا. كما كنشوفوا الفا شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا النومبر دو مول دو ا ديسوسياسيون ا ليكيليبر مقسوم على النومبر دو مول دو انيسيال بالنسبه ل بالنسبه للعنصر ا. الوغ بالنسبه هنايا اشنو غنديرو؟ هاد اكزومبل هذا. الوغ النومبر دو نحيو هاد ايطا فينال ونخدموها هنايا. اما كنخدموا بهاد الكتابه هادي بهاد الكتابه، اما كنخدموا بهاد الكتابه ديال الفا. واغلب التمارين كيخدموا بهاد الكتابه الالفا لانها هي اللي كتخدم لنا بالنسبه للبريسيون. حيت نوصلوا للبارتي ديال البريسيون مسائل كنخدموا بزاف بهاد لي كونفيسيون هادي. الوغ هنايا شنو قلنا ان الفا شنو كتساوي نومبر دو مول دو ان دو سوسي دو ايكيليبر. شكون هو هذا اللي عندنا هنا. صافي. هذا اللي كنديرو في اونكور هاد ناقص ا اكس ولا ناقص اكس ولا ناقص جوج اكس. هاد ا و بي راه اعداد. يقدر يكون هنا واحد، يقدر يكون هنا 5 6 7. هنا اغلبيه كيكون واحد يعني بحال قلتي اكس. يعني هنايا شنو كيكون عندنا؟ ا اكس مقسومه على اش؟ لو نومبر دو مول ايطا انيسيال ديال ا هو هذا ان اي ديال ا سي سامبلوم. الوغ حنا بغينا ا اكس شحال كتساوي؟ يعني ان ا اكس شحال كتساوي؟ ا اكس كتساوي الفا ان انيسيال ديال ا. صافي. يعني
هاد الكتابه هادي تقدر تولي ا اكس، تقدر نحيدوها ونكتبو ناقص الفا ان انيسيال ديال ا. هادشي نشوفوه بزاف في التمارين بالنسبه للكونفيسيون اللي عندنا هنايا. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد الكونفيسيون سي سامبل. الوغ دابا نشوفو ايكيليبر شيميك. فوقاش كنقولوا ايكيليبر شيميك؟ ايوا هادشي ايكيليبر شيميك كتبوها هنايا، هي ايكيليبر شيميك. صافي. الوغ عندنا واحد التفاعل ا بلس بي كما العاده، بلس بي اشنو كيعطينا؟ عندنا جوج اسهم سي زائد دي. صافي. الوغ تبعوا معايا بشويه، هذا نسميوه السونس 1 وهذا نسميوه السونس 2. صافي. الوغ حنا نشوفوا شكون هو معنى ديال ايكيليبر شيميك، لان قليل كيفهم هاد ايكيليبر شيميك. ايكيليبر شيميك اش كتكون بعدا؟ دلتا جي، دلتا جي شحال كتساوي لنا؟ زيرو. صافي. الفارياسيون توتال دو ايكيليبر كتكون كتساوي لنا زيرو. وبالنسبه للرياكسيون رياكسيون توتال اش كيوقع؟ دلتا جي شحال كتكون؟ سالبه ولا موجبه؟ كتكون سالبه. الفارياسيون توتال دو ايكيليبر كتكون سالبه. دابا نرجعوا شكون هي ايكيليبر شيميك. الا كانت دلتا جي كتساوي لنا زيرو كنقولوا ايكيليبر شيميك. الا كان التعريف ديالها، نشوفوا التعريف ديالها. الوغ في بدايه التفاعل تي انيسيال، صافي، بدايه التفاعل ديال ا و بي اش كيوقع؟ ينحاز التفاعل نحو السونس واحد. هادشي راه فهمنا، يعني التفاعل كينزح السونس 1 باش كينتج لنا سي و دي. صافي. حيث ينزح الى رقم واحد اشنو كيوقع؟ تكون السرعه التفاعل السرعه ديال التفاعل باش ينتجوا لنا هاد السي و دي كتكون سريعه. يعني ان في ان نسميو هذه في ان كتكون سريعه كبيره. صافي. وكتكون وحيت كينتج لنا هاد السي و دي في نفس اللحظه كيولي تفاعل في السونس 2. صافي. وهذا التفاعل في السونس 2 اش كيكون في 2 السرعه ديالو اش كتكون؟ بطيئه. علاش؟ لان ا و بي في البدايه كيكون عنده التركيز كبير. التركيز ديال ا و بي كبير في البدايه، فهمتي؟ في البدايه ديال التفاعل كيكون التركيز ديالو كبير، يعني عليها كتكون السرعه كبيره، حيت كينتج هذا كيكون خافض ما يسمى بالتركيز، فهمتي؟ وكينتج لنا هذا السي ودي وكيعطينا واحد ا و بي اخرى وكيكون السرعه ديالو في 2. اش كيوقع؟ تبع معايا. مع مرور الزمن في 1 اش كيوقع لها؟ كتنقص السرعه ديالها. وفي نفس اللحظه في فيديو اش كيوقع لها؟ كيرتفع السرعه ديالها. وفي واحد اللحظه معينه اش كيوقع؟ كيولي السرعه في 1 ديال التفاعل كتولي كتساوي في 2. وهذا ما يسمى بايكيليبر شيميك. هنا فين كتوقع ما يسمى بكلمه ايكيليبر شيميك. سي سامبلومون. الوغ كنديرو نعرفوا انه كاين بعض التساؤل كيفاش نعرفوا انه هاد الرياكسيون هذا واش في السونس 1 ولا السونس 2. سي سامبل. كتكون عندنا كا ياك كنحسبوا عاوتاني في اللحظه كا فينال. صافي. كتكون عندنا كا انيسيال حنا كنحسبوا في كا في اللحظه كا كونسونطراسيون اشنو هادي؟ ايكيليبر دو ايكيليبر كونستونت دو ايكيليبر. ياك كونستونت دو ايكيليبر كتسمى كونستونت دو ايكيليبر. كيكون التركيز ديال كما كنعرفوا سي فوا التركيز ديال سي فوا دي. صافي. مقسومه على التركيز ديال اش؟ ا فوا بي. هادشي هي التذكير. صافي. الا كان ا و بي كيرتفع، تصور ا و بي كترتفع. اشنو كترتفع زعما؟ يعني انه السونس 2، يعني انه كيتنتج لنا ا و بي، فهمتي؟ يعني انه السونس 2 ها انت في السونس 2 سي و دي كيتفاعلوا وكينتج لنا ا و بي، يعني ا و بي كيرتفع. الا ارتفع لنا ا و بي اش كيوقع لهذا؟ كينخفض.
يعني ك الا كانت كتنخفض يعني انها سونس دو. صافي، سونس دو، سي سامبل. الا كان ك كترتفع يعني السي و دي راهم كيرتفعوا. الا كانت السي و دي كيرتفعوا يعني ان السي و دي يتم الانتاج ديالهم، كيتم الانتاج ديالهم يعني سونس ان، يعني ا و بي كيتفاعلوا وكينتج لنا السي و دي عليها كترتفع السي و دي. يعني الا كانت ك كترتفع يعني سونس ان، سي سامبل. الوغ هنا الا كان عندنا اغلبيه كيكون لو كونفيسيون هنايا، لو كونفيسيون هنا كتكون عندنا كونفيسيون هنايا ا بي سي و دي. صافي، هنا كيكون عندنا اش كيكون هنا الاس، الا كان عندنا هكا كيكون عندنا اس سي اس دي اس ا اس ا هنا وهنا اس. صافي، وهنا كتكون في اللحظه فينال، كنكتبو هنا فينال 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 فينال، اما فينال اما كنكتبو ايكيليبر، وحده فيهم فينال ولا ايكيليبر راه بحال بحال، في اللحظه فينال ولا لحظه ايكيليبر راه بحال بحال. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هادشي مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد بالنسبه للشيمي. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.